Donc علاش غادي يتزوج الانسان في المغرب؟ نهضروا على بلادنا. شحال من عام؟ شحال سي عبد العزيز؟ 25. هذا داير لاباس اللي دار 25. راه اقل حاجة 26 سنة، ياك؟ 25 قال السي عبد العزيز، 30 سنه، ياك؟ تزوجتي 30 سنه، تزوجتي. تنقول لك زعما دغيا لقيتي الخدمة ولا خدام، المهم كتقضي الغرض. تصور عندك 26 سنة تزوجي الدري، بعدها المشاكل عاوتاني، المراة والكرا وهذا، عاود انتم راه عرفتوا داكشي اش فيه. تصور من بعدها تزاد عندك الولد، ها الولد عاوتاني اش بقيتي مداوز معاه، كبر، ها هو مرض، ها هو عند الطبيب، ها هو الجلبه، ها هو كذا، ها الدري دخل، خصو يدخل لاش؟ خصو يدخل يقرا. بقيتي عاوتاني فين بيدخل يقرا، سير ديه، سير جيبو، خلص ليه ال transport، خلص ليه، ياك؟ هاد الدري دخل المدرسة النظامية ولا الخاصه، وصل 6 سنين، شحال ولات عندك دروك؟ 32 سنه، ياك؟ دغيا دازت لكم 6 سنين، عاودت لكم في 6 ثواني. تصور ولدك تيقرا وغادي معاه تيقرا، هو تزاد الاخر، ها انت غادي، ها ولدك قبط البكالوريا، شحال ولات عنده؟ شحال باش يقرا حتى البكالوريا؟ ها ياك 6 سنين على 6 سنين على 3 سنين على 3 هي شحال؟ هي 12 سنه، ياك؟ 12 سنة هي هذيك. تصور 12 سنه، شحال ولات عندك؟ ها 26 زيد عليها 12، نعم اسيدي بركه، 12. تشوف 6 سنين و6 سنين، 6 سنين و6 سنين و6 سنين. لا، الاعدادي فيه 3 سنين. انت قريتي قديم بحالي. لا لا، ولا عندهم 3 سنين، حتى الاجازة ولات عندهم 3 سنين. انا وياك قرينا فاش كان داك 4 سنين، يعني 3 سنين في 3 سنين تاع 3 سنين في 3 سنين الاخرى ديال الثانوي هي شحال؟ هي 12 سنه. 6 سنين ديال الابتدائي و6 سنين ديال بين الاعدادي والثانوي هي 12 سنه. ايوا ولدك بغا يدير التخصص، ما تهضركش على السوايع وكفين بغا يزيد السوايع وفين وفين. بغيت تلقى راسك عندك 48 سنه، وصلتي 50، عاد ولدك طلع بغا يدير الاجازه. فين بيجي؟ بغا يمشي يقرا في الدار البيضاء ولا في الرباط ولا دار شي. ايوا سير قلب لي على الكرا وسير معاه، هو الدري باقي ما عرف والو، ياك؟ ها الدري مسكين مشى تيقرا، ها انت كل ساعة غادي عنده جاي، ياك؟ ما خصك خصاتو تدور شي صاحبك عطية. ها الدري تخرج، شحال فاش تخرج؟ اقل حاجة 4 سنين ولا 5 سنين. ها هو تخرج، ايوا با يخدم، تعين. فين تعين؟ فاغرسن وعمو، سير قلب عليها انت. ايوا سير مع ولدك عاوتاني، اش سير معاه حتى تبلاصي، حتى ت installer. ها هو الدري مسكين خدم، ايوا بغا يتزوج، راه خدم، عاود عيش معاه. فراسك بغيت تلقى راسك في القبر وباقي ما كمل الفيلم، مشى لك العمر. واش هكا كانوا الصحابه؟ هكا كانوا المسلمين؟ والله حتى تلقى راسك دخلتي للقبر والله الفيلم باقي ما كمل. ها هو تزوج، هو شكون بيقلب لي على المراة؟ ولا الجداد ولا تيدبر على راسو. تصور باقي الحمد لله كاين الخير، تيقول لامه بغيت نتزوج ولا تشوف ليه ولا كاع شاف، هو اختصر عليك. ايوا راه عاوتاني الوليمة وفين بغي، واش بيكري ولا بيسكن معاك، والمشاكل عاوتاني ديال هادشي. راه قلت لك بغيت تلقى راسك تيقولوا الصلاة على الاموات وباقي الفيلم ما كمل. واش حنا هادشي علاش تخلقنا ايها الاخوان؟ هذه هي حياتنا مع وليداتنا، وهذا الشيء اللي بغينا نديرو حنا في الحياة مع وليداتنا وصلى عم بي. وحتى ولدي حتى هو بيعيش هكا، مع حتى هو بيدوز هاد ال scène تاع هاد الفيلم هكا. اش من حياة هذه؟ لذلك ايها الاخوان، دروك هذا الواقع المرير، اشنا هو المامول؟